الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت حياك الله ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها أشد خلقا من السماء بنيها رفع سمكها فسواها
وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحيها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحيها بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى صدق الله